شفت مقطع الاترو يقول اني هاي السنة صاحب افضل aim ب PUBG Mobile. انت ما شفت صاحبنا الجوكر لما يزبط scope الستة على ال AK. العامة مرة شال لك اربعة، رحنا ندور الصناديقهم وينهم، احنا نلعب بارنجل طبعا، اثاري شايلهم هم بليفك بمدستن ايام، تعرف انت يروح على ليفك. انت ما شفت الجوكر لما يبلش ي loot، يروح على drop يشيل ال AWM ويصير يضرب يمين يسار، احنا ما نعرف، انا الا اتصل علي صاحب الطيارة يقول لي منوك ثلاثة من ولدي بالبيت وعمته رايحة finish. انت ما شفت ربيعنا لما يبلش ي loot، شايل شنطة level 15، حط صناديق البوتات يكسرهن وياخذهن حطب للصوبة، يكون شايل AK و AWM، انت شلك بمخزن الاوزي شايله معاك، شلك بيه شنطة 15، حط صناديق البوتات، حتى الخشب اخذه للصوبة. انت وقت تبلش ت loot، اريد افهم شلك بال loot، ال loot لونه ينفع؟ كان هسه انتوا عندكم بالمطبخ 20 طاوة، 20 قلاية، شايل لي ثلاث طاوات عليش؟ لعبك صاير بيدوالي من الحمل الشايله، انت مسكين ما عاد يقدر يمشي من التعب.